وأنا بقى لما اجي اعمل الفته المصريه اللي بجد على اصولها، لازم يبقى ليها كده هيبه واصول. شايفين؟ هنقدم مع بعض النهارده كل سنه وانتم طيبين بقى وداخلين على الليالي الجميله بتاعت العيد الكبير. عادوا علينا بخير جميعا. هنقدمها بشكل وتقديم مختلف، تقديم لذيذ جدا هيعجبكم جدا. ومش عايزه اقول لكم على الجمال والروعه. شايفين العيش المحمص؟ وكمان هعمل لكم اللحمه مش مجرد محمره بس، ده هنعمل لها صوص وخلطه رهيبه. يلا نسمي الله. ولو عجبك الفيديو ما تنسينيش في اللايك. اول حاجه هنجهز اللحمه بتاعتنا. نزلت بمعلقه سمنه حلوه كده في الحله بتاعتي على نار عاليه. هبدا انزل باللحمه بتاعتي تاخد صدمه. شايفين الطرطشه اللي بتطلعها دي؟ هو ده اللي انا عايزاه عشان تبقى تحتفظ بالعصاره بتاعتها اللي جوه وتبقى جوسي وجميله. على نار عاليه هبدا كده اشوح. بعد كده نزلت بيه فصين مستكه او 3 فصوص من المستكه لو عندك، طبعا ورقتين كده من اللورة، ولو عندك فصين من الحبهان ولا حاجه. بعد كده اديتها معلقه كبيره من البصل المفروم. البصله المفرومه مع اللحمه بتدي طعم خطير جدا. وما كانش عندي حبهان صحيح، فحطيت حبهان او الهيل اللي هو مطحون ربع معلقه صغيره. نشوحهم كده تشويح حلو. بعد كده نزلت بالميه المغليه واستنيت عليها. اول ما يطلع الريم على الوش كده بالمنظر ده هبدا اشيله. وبس كده هبدا بقى حطي بقى البوكيه جارنيه بتاعك اللي انت عايزاه. انا نزلت ببصلايه، فلفل اسود، معلقه من السكر صغيره علشان بتساعدني على سوى اللحمه حلو جدا. وبس كده سيبيها بقى ووطي عليها وهدي النار لحد ما تعمل لك احلى شوربه. شايفين الشوربه معايا مركزه وتحفه واللحمه مستويه وتحفه. تعالوا بقى نعمل الصلصه القمر معانا. بعد كده نزلت كده بمعلقه حلوه من السمنه. وبعد كده نزلت معلقه كبيره من الثوم المفروم بما يعادل 8 فصوص من الثوم المفروم. واول ما يوصل معايا اللون الذهبي الفاتح ده هبدا اطشه بربع فنجان من الخل وشمي احلى ريحه. بعد كده معايا الطماطم ننزل بيها معصوره ومتصفيه كويس جدا. وبعد كده بقى نبدا نبهرها. انا بالنسبه لي فلفل اسود، معلقه كده صغيره من السكر بتعدل لي حموضه الطماطم، مكعب من مرقه الماجي اختياري براحتك خالص. وكمان يا سلام لو معلقه صغيره من هريسه الشطه بيوديها في حته تانية خالص. بعد كده هننزل ب3 كبشات من الشوربه واوطي عليها واغطيها لغايه ما تتسبك تماما. تعالوا بقى نعمل الدقه بتاعتها التحفه جدا. لو ما بتعملهاش لازم تجربيها العيد ده. مع حبه زيت صغيرين، معلقه توم مفروم، نزلت بربع فنجان من الخل. وبعد كده هدي بقى حوالي 5 كبشات من شوربه اللحمه. وبس كده. بصوا بقى الدقه دي هنشوف هنستخدمها في ايه. نزلت بقى بهارة بفلفل اسود، وتظبطي الملح بتاعك ورشه بسيطه من الكزبره. بس كده. وسيبيها على النار يعني ظبطي الملح بتاعها وسيبيها على النار 5 دقايق واطفي عليها. بعد 5 دقايق تبقى جاهزه معاكي. دي هتنقلك الفته بتاعتك في حته تانية خالص، في حته 20. هنا الصلصه معايا اتسبكت بتاعت الفته، مش عايزه اقول لكم البيت ريحته مقلوبه. تعالوا بقى نشوف مع بعض اللحمه التحفه جدا. الطريقه دي يا بنات فظيعه. نزلت بمكعب من الزبده او معلقه من السمنه. وبعد كده نزلت ب3 فصوص من الثوم المفروم. وبعد كده اول ما خدوا اللون الذهبي معايا نزلت بكده بربع فنجان، يعني حوالي 5 معالق كبار من الخل. وتنزلي بمعلقتين كبار من الصلصه بتاعه الفته ونقلبهم كده مع بعض. وبعد كده هدي كبشتين من الشوربه، كبشتين يا ولاد من شوربه اللحمه. وبعد كده هبهرها فلفل اسود معايا كده، رشه بسيطه كده من بهارات اللحمه، ونص معلقه صغيره من الكزبره، ورشه بسيطه من بهارات اللحمه او ال7 بهارات. بس كده هو ده تبهيري. وظبطت الملح بتاعها. بصوا بقى هبدا انزل باللحمه المسلوقه بتاعتي اللي دايبه دوب. واختاري القطعيه اللي انت بتفضليها في اللحمه، مفيش مشكله خالص. نبدا بقى دلوقتي على نار هاديه. هبدا اقلبها كده الاول اشربها من بعضها، وبعد كده هغطي عليها ونسيبها تشرب الصوص ده بقى، تتشرب الصوص ده. شايفين؟ انا اللحمه معايا اتشربت الصوص كله واتحمرت كمان واتحمرت وبقت تحفه. والطعم كله واخد من نكهه بعضه. يعني عايزه اقول لك تاكلي حته لحمه مع حبه رز واخدين من نكهه بعض. حمرت العيش يا بنات بالطريقه العاديه جدا، يا اما تحطيه في الفرن يا اما في الزيت، مفيش مشكله. بعد كده هدي بقى بالشوربه بالدقه معايا للعيش كده. وما تحاوليش تحطي كتير عشان انا بحبه كده يبقى ايه، ملدن كده، يبقى جميل كده فيه القرمشه الحلوه دي. طبعا كده واخد من نكهه الثوم والخل والفته والشوربه وكله. تعالوا بقى نقدمها بتقديم مختلف. جبت قالب الكيك اللي مخروم من النص، او تجيبي صينيه عاديه جدا. وهنحط كده زي ما احنا شايفين شويه عيش كده من تحت عشان نعمل ايه شكل تحفه. هتشوفوا الشكل يا بنات. بعد كده عملت رز ابيض بالطريقه العاديه.
بصوا انا لا طفت ليه فص توم ولا اي حاجه، هتشوفوا ليه. لان الدقه بتاعتي هنا نص كميه الرز نزلت بيها، وبالدقه بالخل والثوم نزلت بيها على الرز، فالرز كله اتشرب منها، فبيبقى طعمه حكايه. وبعدين حطيت طبقه عيش في النص تانية، وهحط بقى بقيه الرز بتاعي من فوق. اكبسي بقى كويس عشان يتقلب معاكي شكله حلو ومظبوط. اخر حاجه هنزل بالدقه بتاعتي على الرز كده عشان يتشرب من فوق بالرز. دوقوا فته خطيره خطيره بمعنى الكلمه. هنقلبه بقى في طبق التقديم بتاعنا. انا قلت لكم لازم بقى طبعا ايه، نهيئ الجو كده في العيد بتاعنا ونوريهم احلى تقديم. شايفين طبقات العيش؟ شايفين العيش من فوق مع كل معلقه رز، مش العيش من تحت خالص، لا مع كل معلقه رز تلاقي العيش الحلو ده. نقدم بقى الصلصه بتاعتنا بشكل كده حلو، وننزل كده على الجوانب قدميها بالشكل اللي انت عايزاه. بس انا قلت اديكي فكره في تقديم الفته، شكل جديد وشكل حلو كده. ونحط في النص بقى اللحمه بتاعتنا. اللحمه رهيبه، هتعجبكم جدا، جربوها مش هتندموا. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لايك وشير ولو عجبكم الفيديو، ومتابعه الصفحه. اديها بقى رشه الفلفل الاسود، الفته ما تحلاش من غير رشه الفلفل الاسود عليها من فوق، بجد خطيره. رشه بقدونس كده، التقديم جميل، الشكل تحفه. طبعا الطريقه والشكل بيتكلم عن نفسه. جربوا الفته بطريقتي يا بنات، وحطوا الاضافات دي فيها، واعملوا خطوه اللحمه بالتحميره دي بالصوص ده، هتبقى خطيره بجد. كل اللي هيدوقها منك هيتوهم. شايفين كل معلقه رز فيها عيش محمص ولحمه دايبه وتحفه. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، لايك وشير ما تنسونيش.